ادعي لنا بس انت، يلا انجزي. استبر طب هجيب بزازه الواد نسيتها من الهواجه. بزازه ايه؟ انا هبقى رضعانة. يا هو اللي فيها ايه؟ يا لهوي. ارجع يا هو. اللي عملتيه في حياتكم ورفعت السكين على ابني ليكم تاني. هات الواد، هات الواد. هوجن وربنا وربنا يا هوجن ما هتخرج من هنا حي. انت يا اخي، انت وسخ بني ادم خالق ربنا، انت عاوز مني ايه؟ انت من ساعه ما شفتني مستكتر ورايا جريت ورا بهلولور وجريت ورا مراتي واستخسرتها فيا، وفي الاخر بتخطفني وتكتبوا باسمي. انا ما كنتش اعرف حاجه، انا خفلتنا بشيت لعبه. انا كنت فاكره ابني، انا كنت فاكره ابني. هتموتني الواد الحيل، حرام عليك. اطلب البوليس يا بنت، انت بتتفرج علينا. ثانية، انت ايه؟ شيطانة؟ انا مش عارف ربنا يعمل معاك ايه. هو انا خلقت اللي خدت الواد؟ مش بدل ما يعيش طول عمره ابوه ابن حرام، لا يعرف له اب ولا ام ولا اصل ولا فصل، وعليه روح على كف عفريت. جبت له اب نضيف ومخ نضيف، يعرف يدلعه ويجيب له اللي نفسه فيه. اضرب اضرب، ما انت ربنا بليك بجد ببخل ومخ عصفوره. ده بدل ما توطي تحب على ايد انا وسيدك لطفي اننا جدنا الواد منك، انت لا نفع اب لعيل ولا راجل لوحده تسند عليه. انت مالكش في الواد ده وجنة لعبان. يعني انتوا الاثنين عارفين اني عشت طول عمري محروم من ابوي، وجايين عايزين اكمل نص عمري التاني محروم من ابني ليه؟ انتوا اللي زيكم ما ينفعش يعيشوا. انتوا حلال فيكم الموت، انتوا حلال فيكم الموت. لا لا، انا ليه يا اخي؟ محدش قادر يقف قصادك، انا اللي هقف لك. بس انت عندك حق يا ابني، والله عندك حق. انا اللي معرفتش اربي الواد الخايب ده، جاب عيل مش من صلبه وكتبه باسمه. معلش، بص بص، خش خد ابنك، خش خد ابنك يلا. محدش هياخد الواله. امال ايه؟